السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه، صحتكم جيدة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد ال commande وصلتني، قلت ضروري ما نوريكم البيجامات اللي وريتكم في الفيديوهات اللي قبل، تشوفوهم كيفاش دايرين هكا، يعني في الحقيقة الثوب ديالهم واش بحال التصاور بحال الحقيقة. فنتمنى يعجبكم الفيديو، وبطبيعة الحال غادي نقول لكم حتى الاثمنه. هنا كما تشوفوا يلا حليت ال colis وصافي، غادي نبدا معكم هكايا بكل حاجة. وبطبيعة الحال البنات هذا الموديل غادي نحط لكم كل موديل الصورة ديالو هو ملبوس هنا جانبا كما غتشوفوا معايا. هذا الموديل البنات واعر بزاف بزاف، هذا صراحة احسن بيجامه عندي جبتها هي هذه اللي كتكون مطروزه في الجياب ديالها، والثمن ديالها 230 درهم البنات. شي حاجة واعرة وفيها les tailles البنات، فيها taille الكبار والصغار. وهنايا البنات ثاني بيجامه غادي نحط لكم حتى هي التصويره ديالها، حتى هي سخونة، شي حاجة فنه فنه يا البنات. هنا البنات هذه الثمن ديالها 150 درهم، وحتى هي فيها les tailles. وهنا البنات هاد البيجامه حتى هي هذه deux pièces بال peignoir طويل، وحتى البيجامه طويلة كما غتشوفوها ملبوسه هنا في المانكا، وفي هذا اللون هذا صراحة زوين بزاف، وفيها كدونطيل في الجناب اولا في الصدر. هذه البنات حتى هي الثمن ديالها 230 درهم، ومن بعد كندير لها 220 درهم. هنا البنات غادي نشارك معكم هاد ال body collant، هادو لوكس البنات مشرطين غزالين البنات، هادو الثمن ديالهم 70 درهم. وهاد اللوين rose صراحة زوين بزاف. وكاين هاد الموديل حتى هو يا هاد ال body collant، ولكن شكل السروال ديالو صراحة زوين، فيه الجياب وفيه الباندا في الرجلين وحتى الباندا في اليدين، يعني هكايا body collant الشكل ديالو زوين وفيه اللوينات البنات. هذا البنات الثمن ديالو حتى هو يا 70 درهم. وهنا هذا الموديل البنات المنمر اللي صراحة عليه الطلب بزاف البنات، كما راكم تشوفوه راه ملبوس، كيجي هكا طويل. هذا الموديل هذا تي الاسم ديالو جابادور، كيجي هكا طويل وكيجي بالسروال ديالو كولون، الثمن ديالو البنات 100 درهم. هنا البنات هذا الموديل الثالث 3 pièces بال peignoir طويل، ال collant وال tricot ديالو فيهم ال dentelle، وال peignoir حتى هو فيه الدونتيل في اليدين وفي الصدر، شي حاجة زوينة يا البنات. وحتى هو الثمن ديالو 220 درهم، وفيه لوينات البنات. هنا البنات كاين هذا الموديل ديال هذا بيجامه طويلة، هذا البنات صراحة الثمن ديالو رخيص فقط 100 درهم، وحتى هو فيه لوينات، وال taille ديالو كيلبسوه 2 XL، يعني taille كبيرة. وهنا البنات كاينه هاد البيجامه حتى هي البنات 100 درهم، مبره شي حاجة زوينة، يعني بيجامات رخاص وشي حاجة غزاله، لوين غزال، وفيها هكا بحال الباندا في اليدين، والثمن ديالها كما قلت لكم 100 درهم، وفيها اللوينات حتى هي راه فيها اللوينات و taille وافيه البنات. انا خديت هذه taille وافيه للسيدة 2 XL، فيهم طايات كبارين، يعني اللي كيلقاو مشكل في البيجامات الطايات الكبار موجود الخير. وهنا البنات هادو هما البيجامات الواعرين الصراحة في هاد ال commande. هاد البيجامات هادو 3 pièces كنت شاركتهم معكم، هنا غتشوفوهم ملبوسين في الماركة وغادي نوريهم لكم، الصراحة واعرين واعرين بزاف البنات. هما هادو اللي كيكون لنا في التريكو ديالهم هكا القلب بحال هكا، هادو البنات كما كنت شاركتهم معكم الثمن ديالهم 220 درهم، والصراحة واعرين واعرين البنات، القب ديالهم، الخدمة ديالهم، الثوب ديالهم شي حاجة واعرة. المهم البنات عرفتيهم لداخل سخانين. هنايا كنت دايرة الجوج، يعني هذه taille كبيرة شوية 2 XL، كاين حتى الطايات الكبار، وهذه XL، هاد الكرونه هذه XL، وكاين L. المهم ال taille اللي بغيتي. وصافي البنات هنا غيسالي الفيديو مع هاد البيجامات هادو. نتمنى نكون فتكم، نتمنى يكون عجبكم الجديد، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله.